المهاته برينما وربي جل مرت وميتج ورجلنا مرت لسان فرج سيجي ولا يضرون بفسادهم خان بديد له أم بديد تنجرا فسير والنجر الناس أليانا ما رأي ربيتهم ربنا ورجل ربنا قلبي وافرت ربنا ليس آخر نما بقول فمن ربوتين ينبر سفر ربنا آخر فبالقرآن بتكجي وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض فإنما هو تجيب ليس يوجدين أو بتيجي تراب يوجدين كما هو أتسرت تجيب توسوت يوجدين قالوا إنما نحن مسلمون نملك خيار توتو در وجيرا مسلمين أنا مرة توتو در مسلم عايزين أن أمتي الرب بدمام بيرسين توتو ما تقول قالوا إنما نحن مسلمون على إنهم هم المفسدون إلى ربهم ومن سورا بديجر خرجيجر بديجر تراب يجوني سورة عمرين خامتو دلبو جرو حمتو رواني توني يتر راسو تتقل سخنو في مصوني رقشا بلاي بالليل ولكن لا يشعرون جرسا هو تنجر كبديجر هو تنجر ولكن الله لا يخفى عليه شيء فهو عالم بحالهم خرجيجروس خطلتو جروس داري وجهتا جروس خدراتاتس ونربي لخطي جرو باليمكن وأنه قرآن ركابات لربي المحاصر يسوق عليهم وأنا كسمت بديت ركابات لربي كيف من واقول والله يعلم المفسد من المصلح ربي خطلتو دلوس خبدي جروس بيه خليل إن الله تعالى قد بين حكمه من هؤلاء المفسدين في الأرض نما نجيب ليس بلين نما هم تودلم خوسنا نما نيم خخرانا ما نمرجو خدانغا نما نمرب ليس خخوري ليس فتيك بين خوري سني كنني خكسمت رغا في جبانا مربو أبين نما خران تاني سامت وانا ليس ربين عذاب إسا خائر ودبتي في الآخرة إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله قالني وربي في رسولتنا تقولتني ويسعون في الأرض فسادا ولدتشي بل ليسوا لديهم أبل النساء أن يقتلوا أو يسلطوا جلبهم وزال ساني تكار كيفهم يخين موفن فمو أو تقطع أيديهم يخين الكسانيتي في لسان رامرمون من خلاف والبسيسني أو ينفوا من الأرض يخين بيبتبقي بل ليس فرنسان الرافقيفهم ذلك جزاؤهم ذلك خزيهم في الدنيا ولا النساء الدنيا رتكاتشورا كبجر ما نفهم بنا زابها ما خلا الدنيا رتيسا قطع نمني بدي بل ليس بدي بدي رانقا نمني توكو خسر نسابية بل ليس تدوجر خنا جينيا أمتكا وخنا قرقري ستوجر خورنا بنا اندلقتو خنا هجير بل ليس جر خنا مجار مير رجر خنا جار ميساني مجر يوسرا ويتيني سنسرا يوهيتي سنسرا يوكسنت الليل وكسد الليل رامورفم جزاء نمسني تكا جيفم وريدي خكسيس ربي يخيف فمنفمو يخين أركامي للراجر أمور والنفسيس يخان المبيت نمبر ليس وليس للرافقاجون إلى الدنيا لكسد ولهم في الآخرة عذاب عظيم آخرة موزا وقدر سيبتهم وبلي الإسلام نما خنا ولين في الدبدي أكتشون نما خنا ولور شيستي وبلي ولور كتير والله ولور كتير يا سياتي ولور كتير قلتي نما ديبون الدنيا رتستكي آخرت تزابنا من نفسه خلقنا من الإسلام هذا ببر لك بدو أما سبين مهمين القرآن خيست ولا جيب الليسورة الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله لم يربطنا مليني حال ربي ران مروركا زدناهم عذابا فوق العذاب وياك أما عذاب إسان سينا سنقبان عذاب بلا إدانا بما كانوا يفسدون وهم إسان تجيب الليس لي والنور وأني بديد لبوف وأني وأن تاني لما أنكروا فيه عذاب قبان عذاب بلا إدانا في رب الجان وما سمت خير سيلا أنما وليفتون يخيبون بدون همتون ويدو إيرادون يخيبون أنما تككما لنتفججون وياك أمان لنا جانا من باستو بريكي الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه لربه وربا لما ربي تيك إيقبل لما ربي فرتني بود ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل والرفي ربي من تنفقا جيرا من روح تكافر سافر أمر وفي نماتي أكرم لهم